एक मरतबा फिर अरबी मुकाबले के लिए मैं दावत देता हूँ मोहम्मद अब्दुल्ला और हिफ्ज़ा को। ये दर्जा अरबी अव्वल के तालिब इल्म हैं, आएँ और अरबी मुकाबला पेश फरमाएँ। وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا كريم؟ الحمد لله، أنا بخير وعافية. وكيف حالك يا أخي العزيز؟ أنا أيضا مع السلامة والحمد لله. وما شغلك الآن؟ أدرس في الكلية للحصول على التعليم العالي، ويمكنني الحصول على وظيفة جيدة، وبعد ذلك أستطيع أن أعيش حياة هادئة وليلة. أخي العزيز، لم تفكر يوما في الآخرة؟ هذا العالم سوف ينتهي، ما رأيك؟ يا صديقي، الآخرة هي الشيء التالي، لكن الحياة الدنيا ومتطلباتها لا يمكن تجاهلها أيضا. وماذا تتعلم أيها الأخ؟ أتعلم اللغة العربية. لماذا تتعلم اللغة العربية؟ أتعلم اللغة العربية لأنها لغة القرآن ولغة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولغة أهل الجنة، ولذلك أفهم القرآن والحديث. يا حبيبي، نعم الرجل أنت، شرحت صدري للعلوم الدينية وشوقتني لتحصيل العربية. يا صديقي، سأدخل قريبا في جامعتكم وأتعلم اللغة العربية والدراسات الدينية حتى تشرق آخرتي وأكون مؤمنا ناجحا عند الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إلى اللقاء. माशा